السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت الخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله بغيت نطيب معكم الحوت، بغيت نشارك معكم العشاء ديالنا. ايوا هنايا نتوما كما كتشوفوا الحوت غسلته، عندي هنايا القزبور والثومه والمعدنوس دكيتهم في المهراز مع شوية ديال الملحة، وهنايا كندير شوية ديال المطيشه، ما عنديش ديال الحك ودرت هذه حكيت مطيشه، وغندير شوية ديال الحامض. الحامض صراحة كيجي مع الحوت زوين. نحيد داك العظم ديال الحامض باش ما يبقالناش فيه. صافي. وهنا عندي شوية ديال الخرقوم، شوية ديال البزار، شوية ديال الهريسه صايبتها انا هنا في الدار، والتحميره والكمون. دابا نشارك معكم الطريقة ديال الهريسه، الصراحة كتجي زوينة والله، كتجي واعرة. دابا نشاركها معكم. المهم غنخلطوا كلشي كيف ما كتشوفوا. وهنا نتوما كيف ما كتشوفوا غنزيد شوية ديال زيت البلدية. صافي وغنخلط كلشي. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذه هي الشرموله، الصراحة كتصلح للحوت، البطاطا، الخيزو، الصراحة كتجي زوينة. المهم دابا غنبدا نشرمل الحوت. هانتوما كيف ما كتشوفوا صراحة غنحاول نسرع الفيديو باش ما يجيش طويل بزاف. كنحاول ندخل العطريه مزيان وسط الحوته باش تشرب هذيك العطريه، باش تجي زوينة، باش يجي زوين ان شاء الله. المهم صافي كنستمروا على هذه الطريقة هذه حتى كنساليو. صافي غسلت الحوت، لقيت مع جوج حبات هادو حتى هما شرملتهم. صافي نخليه واحد نص ساعة هكا كتدخل فيه العطريه مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا هو الحوت. وهاد الشرموله اللي شاط ليا هنا راني شرملت بها داك الدجاج اللي غندير في الطاجين، وهذا هو الطاجين ديالنا، درتو بالجلبانه والبطاطا وخيزو. وصافي درت واحد شوية فوقو ديال المعدنوس. صافي ونتسناو يطيب ان شاء الله العشاء ونقدمه لكم بالصحة والراحة. هانتوما كيف ما كتشوفوا هاد الطاجين كيطيب. صافي ودرت هنايا الزيت كيسخن باش نقلي الحوت. وهنا نتوما كيف ما كتشوفوا كندوز هاد الحوت هذا كندوزو في الطحين. صافي باش نبدا نقلي، راه خليته كثر من نص ساعة، كنت كنقول غنخليه غير نص ساعة ولا تعطل ليا الطاجين في الطياب، وشرملت الحوت بكري. دابا تكون تقريبا شي ساعة ديما كانا باش شرملته. ايوا صافي وغنستمر على هاد الطريقة هذه. نحاول نفضو هكا شوية من الطحين. صافي ودابا غادي نبدا نقلي. ودابا نتوما كيف ما كتشوفوا حنا كنا القلي ديال الحوت. ايوا كنتمنى الفيديو يعجبكم، وكنتمنى ان شاء الله ديروا لايك وتفعلوا الجرس باش ان شاء الله يا ربي يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو مع العائلة والاصدقاء. ومهم نتمنى ان شاء الله حتى نساليو ونصور لكم الشكل النهائي. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. مهم هذا هو الحوت اللي شاركت معكم، وهاد الطاجين، الزيتون، ها هو الخبز، ال dessert. المهم هذا هو العشاء ديالنا المتواضع، كنقدم لكم بالصحة والراحة، وتهلاو ليا في راسكم، ومع السلامة والى الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوناش من les likes وتفعيل الجرس، وتهلاو ليا في راسكم. بسلامه.